مشاهدينا، برحب فيكم وين ما كنتوا عم بتتابعونا من خلال شاشة LBCI مباشرة على الهواء بسحب جديد من يومية بيحمل رقم 1248 ليوم الخميس 28 تموز 2022. مثل العادة عنا ثلاث ألعاب، يومية 3، يومية 4، ويومية 5، كل لعبة لها جوائزها وكل جائزة لها قيمتها. قبل ما نبلش بدي اقول bonsoir لمندوب وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة على اعمال وسحوبات يومية الموجود معنا الليلة، مسيو جلال زيدان. اهلا وسهلا فيك. اهلا فيك. رح ننتقل انا وياك والمشاهدين الى اول لعبه معنا لليوم، يومية 3. مع يومية 3 عنا ثلاث طابات مؤلفه من ثلاث بوكالات، وكل بوكال بيحمل 10 ارقام، والجوائز بتبلش من 35,000 ليرة وبتوصل لل1,200,000 ليرة بهيدا اللعبة. بالتوفيق لكل الأشخاص يلي متكسين يومية 3. وبنبدأ بأول طابة رقمها 8، الطابة الثانية 7، والطابة الثالثة والأخيرة بيومية 3 بتحمل رقم 1. 871 871. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ المدفوع بتضربوه ب 400 مرة، إنما إذا كنتوا لاعبينها حيالا المبلغ المدفوع بتضربوه ب 70 مرة. رح ننتقل أنا وياكم مشاهدينا إلى اللعبة الثانية، يومية 4. مع يومية 4 بنزيد طابة وحدة على ال série لتصير 4 طابات رابحة، والجوائز بتبلش من 75,000 ليرة وبتوصل ل 12 مليون ليرة. بالتوفيق للجميع، على أمل يكون عنا أكثر من رابح اليوم. وبنبدأ بأول طابة كمان رقمها 8، 4 للطابة الثانية، 8 عن جديد، هذا الرقم أنا كثير بحبه. ورابع طابة والأخيرة بيومية 4 1 8 4 8 1. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ المدفوع بتضربوه ب 4000 مرة، إنما إذا كنتوا لاعبين حيلا المبلغ المدفوع بتضربوه ب 150 مرة. خلصنا من يومية 3 و4، بعد عنا يومية 5 إلى المكنة للمرة الأخيرة. مع يومية 5 عنا 5 طابات رابحة، والجوائز بتبلش من 175,000 ليرة وبتوصل لل120 مليون ليرة. جوائز كتير حرزانة، إن شاء الله يا رب يكون عنا رابحين. أول طابة 4، 1، عم بيتكرر كتير هيدا الرقم اليوم. الطابة الثالثة تحمل رقم 6 4 1 6 5. والله اليوم أرقام ما كتير بتشبه بعضها بيومية 5. والطابة الخامسة والأخيرة بيومية 5 4 عن جديد 4 1 6 5 4. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ المدفوع بتضربوه ب 40,000 مرة، إنما إذا كنتوا لاعبين حيالا المبلغ المدفوع بتضربوه ب 350 مرة. ألف مبروك لكل الرابحين. رح نرجع ننتقل لعند جلال لحتى يأكد لنا بتابلو بالنتائج. تفضل لك. سحب يومية رقم 1248 لنهار الخميس 28 تموز 2022. أرقام الرابحة بسحب يومية 3 8 7 1، بسحب يومية 4 8 4 8 1، بسحب يومية 5 4 1 6 5 4. شكرا لك جلال، أنا بتشكرك. ألف مبروك لكل الرابحين، إن شاء الله بتتهنوا بالجوائز يلي ربحتوها. يلي ما توفق رجعوا جربوا نهار التنين مثل هالوقت. أنا برجع بشوفكن. ما تنسوا تكتروا شبكاتكن من جميع بيع نقاط La Libanaise des Jeux أو عبر ال application LLDJ أو عبر ال website www.lldj.com. أنا بودعكن، bye bye.